هنعمل كده واروح جاي عاملين اكزيت وهنقول له نعم. خلي بالك من اللي هيحصل، الجهاز اتحول 100 درجه، يعني الجهاز بقى كان شكل زي ما قلت لك في الاول، هيبقى سوفت جهازين في جهاز واحد. المنيو اتغير، شكل الجهاز اتغير، لان الجهاز ده في حاجه جديده هتشوفها النهارده. يعني تقدر تخلي الجهاز جهاز عادي خالص، ركز معايا، جهاز عادي خالص زيه زي اي تحويل بننزله على قناه، وتقدر تخليه زي نظام السات تي في. خاصيه السات تي في هيخليك ما تلجأش لاي ملف قنوات نهائي للسوفت النهارده او لجهازك، لكل معالج الجي اكس 6605 اس. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اعزائي شرحاء بلال سات في كل مكان، يا رب تكونوا بخير وبسعاده دايما يا رب. جالك النهارده في موضوع وسوفت هو فريد من نوع، لان السوفت اللي هقدمه لك النهارده سوفت هيبقى مشترك. يعني ايه مشترك؟ السوفت والشرح اللي هقدمه لك هيبقى لاول مره على قناه بلال سات، واي تواصل اجتماعي حد يتكلم عن السوفت ده فيه خاصيه جديده وهتبقى مشتركه، لان بصراحه عايزه تعميق وهنشترك مع بعض، بحيث ان اللي يلاقي معلومه جديده او يكتشف معلومه في الخاصيه الجديده ديت هيقولها في التعليقات عشان خاطر كل الناس تستفيد منها، لان بصراحه انا ما تعمقتش في السوفت جامد. فيلا نخش على الشرح ويلا فاصل ونواصل. بسم الله الرحمن الرحيم، توكلنا على الله. اول حاجه نصلي على النبي عليه افضل الصلاه والسلام. تاني حاجه ما تنساش تعمل اعجاب للفيديو، اشتراك للقناه، تفعيل زر الجرس لكي يصلك كل ما هو جديد في عالم الرسيفرات. شرح النهارده مشترك وسوفت النهارده مشترك. ليه يا عم بلال؟ السوفت النهارده هيبقى مشترك لان في خاصيه جديده اسمها سات تي في. ايوه سات تي في. طب ايه هو المعالج؟ الجهاز اللي معانا النهارده الريد بوكس 9000. الجهاز ده معالج جي اكس 6605 اس، اي جهاز 6605 اس النهارده. طب ايه المشترك في الخاصيه ديت؟ الخاصيه دي جميله وهتفيد ناس كتير وحاجه تحفه، وطبعا السوفت اللي هقدمه لك النهارده مميز وسريع، وبصراحه اول مره هنشوف سوفت لاجهزه الجي اكس 6605 اس بالروعه والطريقه والجمال ده. طب نبذه سريعه كده عن سوفت النهارده. سوفت النهارده انا منزله من اسبوع، ولكن بصراحه ما اتعمقتش فيه جامد، وبصراحه من شغل المحل وكده ما بقدرش ان انا اعمل ممكن الشرح اعمله متقاطع، يعني كل يوم اعمل حاجه. فبصراحه عايز اشرك الناس معايا والناس تبقى مشتركه معايا في الشرح ده، عشان اللي يكتشف معلومه جديده في موضوع النهارده يبقى يقولها في التعليقات عشان نفيد الناس كلها. يلا نوصل الجهاز وهنخش على السوفت على طول. السوفت النهارده هيبقى عن طريق اللودر. جرب زي ما انت عايز، لان اجهزه الجي اكس زي ما قلنا قبل كده بتقدر تقوم عن طريق اللودر، مفيش اي مشكله. تمام، يلا نوصل الجهاز وهنخش على الكمبيوتر وعلى اللودر وهندي السوفت على طول ونكمل مع بعض شرح والجهاز بيحمل السوفت. بسم الله الرحمن الرحيم، توكلنا على الله. كده بقى هنشغل اللودر. تمام، وادي الجهاز بتاعنا زي ما قلنا في الشرح. هنوصل وصل التحديث، هي عباره عن اي او اكس، في اجهزه طبعا 3 بن. قلنا شرح الوصله ديت وشرح الوصله دي عشان ما نطولش على الناس. ادي وصلنا وصل التحديث، عدسه الجهاز. تمام، وركز معايا بالله عليك. هنوصل بقى دلوقتي الجهاز. اول حاجه طبعا عندنا اللودر اهوت، قلنا بنسيب تشيب طيب على الاذر، وبننزل نختار طبعا الجهاز اللي معانا 6605 اس. الكم حسب جهاز حضرتك، سيريال داون اول. هنختار السوفت بتاعنا الجميل. بعد ما اخترنا السوفت وصلنا وصل التحديث كل حاجه تمام، هنعمل ستارت ونعمل بسم الله ونروح جاي موصلين الكهرباء. زي ما حضراتكم شايفين الجهاز سحب معانا السوفت. هنصبر بقى لحد ما الجهاز يحمل ويطلع لنا رساله كومبليت وهنخش على الشرح. سوفت النهارده يا جماعه يعتبر سوفتين او جهازين في جهاز واحد. ركز معايا، والله سوفت ممتع. انا ما تعمقتش فيه جامد، عشان كده بقول للناس تشترك فيه او اشرك الناس فيه، ان اللي يكتشف معلومه جديده، لان الجهاز ده فيه حاجه جديده هتشوفها النهارده. يعني تقدر تخلي الجهاز جهاز عادي خالص، ركز معايا، جهاز عادي خالص زيه زي اي تحويل بننزله على قناه، وتقدر تخليه زي نظام السات تي في. خاصيه السات تي في على حد علمي او الفتره القصيره اللي انا اتعمقت فيها في السوفت، الخاصيه دي يا جماعه خاصيه جميله جدا جدا جدا. مش هتلجأ بعد كده لقناه ملف قنوات خالص. ايوه زي ما بقول لك، سوفت النهارده هيخليك ما تلجأش لاي ملف قنوات نهائي للسوفت النهارده او لجهازك، لكل معالج الجي اكس 6605 اس. انا جربت الخاصيه حاجه بقى لوجو شانل، على تعريب القنوات اوتوماتيك، على تنزيل القنوات اوتوماتيك.
يعني بصراحة ما في أجمل من الخاصية بتاعت السات تي في، والحمد لله وحصري لأول مرة على قناة بلال سات حد يتكلم عن الخاصية الجديدة ديت. أنا شفت زي ما قلت لك منزله من 6 أيام كده أو 5 أيام أو أسبوع عشان ما ابقاش كداب عليك، ولكن بصراحة من الشغل وكده ما تعمقتش في الجهاز يعني كتير، أو ما شغلتش السوفت قدامي وتعمقت فيه، فحبيت قلت ان هي فرصه ما تعوضش ان انا انزل السوفت، وبالمره الناس تتمتع بالسوفت، وبالمره الناس تكتشف برضو الصناعيه، او اي حد يشوف اي معلومات جديده يقولها في التعليقات للناس، بحيث ان احنا يبقى وصلنا المعلومه كامله متكامله. واحد يقول لي هنا طب حضرتك ما نزلتلوش من طريق اليو اس بي ليه؟ بصراحه اجهزه الجي اكس وبالذات السوفتات الجديده عادت معقمه في تشفير الاي دي والهيدر بتاع الجهاز، فبصراحه وبسهوله بنلجا لللودر. وصلة التحديث بتاعة الجهاز سهلة جدا جدا، وقلناها وفي فيديو شرح على القناة. تعمل وصلة تحديث لجميع انواع الرسيفرات، بتقدر تعكس الطرفين يشتغل معاك جي اكس ومونتاج ومعالج ال اتش دي، وتقدر تعكس الطرفين في نفس الوصلة، بتحمل اي سوفت لاجهزة الصن بلس اتش دي. يبقى كلامنا النهارده عن اجهزة الجي اكس 6605 اس. الاجهزه ديت فلاش 4 ميجا بدون واي فاي داخلي. بقالي فتره غايب عن القناه، يعني بتلاحظ ان انا ممكن اعمل سوفتات كل يوم وشروحات كل يوم، وبصراحه وبركن شويه وممكن اعمل، بيبقى غصب عني. واولا كده بشكر كل الناس المحترمه والناس الجميله على التعليقات الجميله اللي بتبعتها على قناه اليوتيوب، وفي نفس الوقت بعتذر للمره المليون عن الناس اللي بتبعت تعليقات وما بقدرش ارد عليها، والله غصب عني. يعني مش هبقى شايف التعليق وعندي الوقت ان انا ارد عليك ومش هرد عليك، دي طبعا عمرها طبعا خصله مش فيا. والحمد لله نرجع بقى لموضوعنا تاني، وبفضل من ربنا يا جماعه العظمه لله. انا مش هطلع اقول انا السوفت وعملت، لا، انا بتكلم ان السوفت بتاع النهارده عايز مسانده ازاي؟ كل واحد عنده وقت مثلا يكتشف اي ثغره، اي حاجه جديده في الخاصيه الجديده ديت. خاصيه السات تي في خاصيه جديده لاول مره بنشوفها على اجهزه الجي اكس 6605 اس. حاجه بصراحه انا انبسطت منها، حاجه بتغير شكل الجهاز خالص، بتحس ان جهازك، وطبعا الفضل يرجع بعد ربنا للسوفت اللي هنزلوه لك النهارده وللشركه صاحبه السوفت او الجهاز نفسه اللي هو هنحمله النهارده على اجهزه يعتبر الشعبيه بالنسبه لنا هنا. فممكن يكون السوفت ده يعني حاجه جميله لكل الناس. فاحنا هنشوف مع الشرح، مش عايزك تقعد تقدم في الفيديو عشان تقدر تجمع المعلومه كامله. 90% من الناس اللي بتبعت تعليقات 90% من الناس اللي بتبعت تعليقات على القناه بيبقى موجود سوفتات، موجود شروحات، وموجود كلام انا اتكلمت عنه، وحاجات تحل اي مشكله لاي جهاز. بس حضرتك بتسرع الفيديو، كل واحد عايز يخش على الفيديو يخش يحمل السوفت وخلاص وما يسمعش الشرح، يرجع بقى الجهاز يعمل مشكله يحصل فيه حاجه، حضرتك ما سمعتش الشرح وتقدم. انا بصراحه يا جماعه مش من نوعيه الناس اللي انا عايز اطلع اعمل فيديوهات على الفاضي واقعد اتكلم واطول مده الفيديو عشان الناس تسمعني، لا والله انا مش فاضي ارد على الناس في التعليقات. فبالتالي انا ما عنديش وقت ان انا اعمل فيديو طويل عشان الناس تتفرج او الناس تسمع او اطول على الناس في الشرح. وفي ناس بتتقبل كلامي انا يا جماعه، لا ببقى محضر كلام اقوله، انا شغال دايركت كده على طول، بوصل الجهاز واعمل الفيديو واعمل الشرح اوتوماتيكي، حتى الكلام اللي بيطلع مني تلقائي، ما ببقاش مجهز كلام اقوله او الريسيفر او وصف الريسيفر. ففي ناس ساعات تخش تقول مثلا انت الشرح مش عارف ايه الشرح، فاعذروني، في ناس بتتقبلني وفي ناس لا، وطبعا هي دي الحياه، مفيش بني ادم، مفيش انسان كامل ما كامل سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام. فعايزين ما نطولش الفيديو، وانا على قد ما بختصر في الشرح عشان خاطر نوصل المعلومه كامله متكامله. نرجع لموضوعنا. جهاز وصل معانا 92% اهوت، هنصبر بقى لحد ما يطلع لنا رساله كومبليت. وقلنا قبل كده اجهزه الجي اكس ما تستناش ان الجهاز هو اللي يشتغل، لا، الجهاز انت اللي بتفصل عنه الكهرباء وترستره عشان يبدا معاك الشغل، مش زي اجهزه الصن بلس ياخد السوفت ويشتغل على طول، لا، هنرستر الجهاز بعد ما يطلع لنا رساله كومبليت. اهم خطوه زي ما قلنا في كل الشروحات السابقه، اهم خطوه بقى الارث فلاش اللي بيعملها اللودر دلوقتي. فحاول ان انت تبعد عن الكهرباء او تصبر لحد ما يعمل ارث فلاش والرايت فلاش عشان خاطر يبقى كده السوفت الجهاز حمله تمام. زي ما حضرتك شايف طلع رساله كومبليت، هنعمل اوكي ونرجع بقى على الريسيفر ونرستر الريسيفر ونخش بقى نشوف ايه السوفت الجميل والمميز ده. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلنا الريسيفر اهو، بقى نصبر كده ونظبط نفسنا ونشوف بقى مع بعض السوفت الجميل ده، وواحده واحده كده معانا عشان نقدر نستفيد من السوفت النهارده.
وصلنا الجهاز بعد ما خد السوفت عن طريق اللودر. للي سرع الفيديو، في كلام مهم بنقوله وسط الفيديو كده والجهاز بيحمل السوفت، فيا ريت الناس كلها تخلي بالها من الكلام ده عشان مهم، بينفع في السوفت عشان ما تلاقيش اي مشكله تقابلها في السوفت ده. اول حاجه كده وصلنا الجهاز، عدسه الجهاز الاصليه، خلي بالك بقى، عدسه الجهاز الاصليه شغاله معانا تمام. الريموت بتاع الجهاز هنشوف مع بعض دلوقتي ايه الدنيا شغال ولا ايه النظام. زي ما حضراتكم شايفين الجهاز فتح معانا لشركه فيزون. الشركه دي طبعا محترمه، شركه جميله. خلي بالك بقى من الخطوات اللي جايه وركز معايا في اللي جاي. اول حاجه الجهاز فتح معانا زي ما حضراتكم شايفين على الاعدادات دي. اولا كده الميزه بقى في السوفت ده، ريموت التايمر شغال. ريموت التايمر شغال اهو تمام، بس المنيو مكان الانفو، الاكزيت مكان الانفو، والمنيو مكان الاي بي جي، دول معكوسين مع بعض بدايه كده. طب واحد يقول له ريموت الجهاز الاصلي شغال يا باشا، ريموت الكيوماكس شغال معانا تمام اهوت، كل حاجه شغال. نخش بقى كده على الاعدادات واحده واحده. اول حاجه المنيو، خلي بالك بقى معايا، عشان تطلع اكزايت من هنا الجهاز مش هيطلع معاك. لو حبينا نطلع من الاعدادات ديت الجهاز مش هيطلع معاك. فاحنا اول حاجه زي ما تكون جايب شاشه سمارت ولسه بتظبط اول اعدادات بتظهر عليها، لازم تتخطى الاعدادات ديت عشان الجهاز يفتح معاك تمام. هنخش اول حاجه كده، وطبعا ديت فريده من نوعها ان احنا نشوف سوفت بينزل بالطريقه دي. هنخلي اللغه حسب حضرتك، عندنا عربي وفرنسي وانجليزي، هنخليها على انجليش حسب حضرتك. التايم زوم مالناش دعوه بيه، ده الريفوليوشن بتاع الجهاز، وده طبعا اللي هي الصوره 16:9 و3/4. وعندنا بقى المود، خلي بالك معايا كلمه مود. كلمه مود معانا سات تي في، ودي الخاصيه بنتكلم عليها جديده. وعندنا فري سكان. طب واحد يقول لي طب احنا هنعمل ايه يا عم بلال؟ اولا كده هنخليها على فري سكان تمام، وده قفل اللي هو الابوي، وهنروح جاي عاملين انتر فول سكرين. خلاص كده تمام، الجهاز طلع معايا. لو انت عملتها سات تي في هيدخلك في اعدادات تانية. لو انت عملتها سات تي في هيدخلك في اعدادات تانية. جهاز معانا اهو، هنضغط منيو. واحد يقول لي ماشي الله ينور، سوفت ومنيو جديد، بس ايه الاضافات وفين الكلام اللي بتقول عليه يا عم بلال؟ اصبر معايا. هنخش اول حاجه على النظام، معلومات النظام. هنلاقي ديت اعدادات النظام بتاع الجهاز، الهاردوير والسوفت وير والانفو والمعلومات الهاردوير والشيب بتاع الجهاز وكل حاجه تمام زي ما حضرتك شايف. هنرجع باك. جهاز بيدعم معانا فلاشتين الواي فاي القديمه والجديده. لو جينا نزلنا هنا على الاي في، بص بقى، اول مره تلاقي في جهاز كميه الريفوليشن اللي موجوده في السوفت ده، في كميه ريفوليشن بطريقه فظيعه تمام. دي حاجه برضو ما رضيتش اعديها، لازم اقول عنها. لو نزلنا تحت كده هتلاقي هنا عندك اللغه، وعندنا هنا اللي هي شانل سويتش اللي هي تجميد، ان انت لما تقلب تسيب الصوره ثابته لحد ما القناه الثانيه تشتغل، او تخليها شاشه سمراء تمام. هنخلي اللغه عربي عشان خاطر اكتريه الناس يعني تبقى واخده بالها. هنخليها عربي اهوت تمام. هنرجع باك. نعم، هنرجع بقى عندنا هنا اعدادات القائمه، اعدادات لون القائمه، كل الكلام ده تشغيل ايقاف. كلمه تشغيل ايقاف دي برضو خاصيه ان انت تقدر تقفل الجهاز بتاعك في وقت معين انت تعمله يعني، وده حاجه جديده برضو. اعداد اللوحه هنا بقى ميزه جميله طبعا. الحاجه ديت، الخاصيه ديت ما بنشوفهاش الا في اجهزه الصن بلس. خلي بالك معايا، سطوع الليد اللي هي العدسه بتاعه الجهاز، العدسه بتاعه الجهاز هنقدر نتحكم في الليد في الاضاءه بتاعتها. خلي بالك معايا وركز معايا، ديت حاجه جديده لسه اول مره بنشوفها في اجهزه الجي اكس 6605 اس. بصراحه السوفت ده كل الناس هتحول له، كل الناس هتشتغل عليه. لو جينا هنا زي ما حضراتكم شايفين اهوت، عندنا سطوع الليد. لو غيرنا كده تلاحظ ان الليد بتاعه انخفض. لو خليناها كده ميدل زادت كده زي ما حضرتك شايف، ده اقوى حاجه. هنا بقى رقم القناه، التايم، يعني تختار ان انت تختار تسيب العدسه ديت على رقم القناه ولا على الساعه. وهنا وضع الاستعداد هنسيبه تشغيل. هنرجع باك. الاتصال بشبكه الانترنت، واحنا برضو واقفين عليه عشان ما نطولش في الفيديو. هندخل برضو الواي فاي عشان يبقى احنا ماشيين صح. اي فلاشه زي ما قلنا سواء القديمه او الجديده شغاله. هنخش اوكي زي ما حضراتكم شايفين نجح الاتصال. هنرجع باك بقى تمام. ننزل تحت تاني كده مفيش حاجه، نروح بالسهم كده. عندنا بقى خلي بالك معايا وركز في اللي جاي. واحد يقول انت بتطول، بس بديك حاجه نضيف وبديك سوفت محترم، بديك امكانيات وشغل محدش يتكلم عليه الا قناه شروحات بدايه. ساعتها ما كنتش عملت اعجاب، اعمل اعجاب واشتراك وتفعيل زر الجرس لكسر كل ما هو جديد. هنخش بقى على اعداد السات تي في. خلي بالك معايا. طب في حاجه قبل ما نخش على السات تي في،
هنرجع هنا كده هنخش على الوسائط اللي هي برامج الخدمه. تمام. ولو نزلنا تحت كده ده حاجه الجهاز زي ما حضراتكم شايفين. في واحد يقول لي يا عم بلال يعني ما فيش حاجه كده ولا كده، هقول لك خليك معايا. هنعمل 4 ستات، هنضرب 4 ستات، خلي بالك معايا، هنضغط 4 ستات. تمام زي ما حضرتك شايف. هنخش هنا اوكي ونغير هنا ونعمل الاختيار الثالث ونعمل اوكي، وهنروح جاي عاملين ازرق كونكت. هنعمل هنيجي هنا نعم، وزي ما حضرتك شايف الصوره بمليون كلمه. نرجع باك نخلينا بقى في المهم. احنا ما بنهزرش، احنا افعال وليس كلام. هنخش بقى على المهم، وخلي بالك بقى هنخش على اعداد السات تي في. هنحول بقى الجهاز من فري سكين لسات تي في. هنعمل كده ونروح جاي عاملين اكزيت وهنقول له نعم. خلي بالك من اللي هيحصل، الجهاز اتحول 100 درجه. يعني الجهاز بقى كان شكل زي ما قلت لك في الاول، هيبقى سوفت جهازين في جهاز واحد. المنيو اتغير، شكل الجهاز اتغير. لو قلبت هنا بالسهومه هتلاقي في حاجات انضافت وفي حاجات اتشالت وفي حاجات جديده وفي حاجات معلومات نظام. بصراحه الخاصيه سات تي في عايزه فيديو كامل عشان نشرح، فانا على السريع عشان كده قلت هشارككم معايا في السوفت عشان خاطر ما اطولش عليك كتير. وبرده ممكن نبقى نعمل فيديو او شرح تاني للخاصيه دي، بس فانتوا برده انا قدمت لكم السوفت وانتوا ايه على السريع كده. طب احنا على السريع هنعمل ايه؟ هنخش على اعدادات السات تي في زي ما حضرتك شايف. بيقول لك اختيار تشكيل القنوات، التبديل السريع او فول سويتش. هنسيبها مثلا تبديل سريع، هنسيب كل حاجه زي ما هي. كل السات دقه فائقه اللي هي طبعا هتلاقي فيه 12 وفيه 14 وفيه 13. هنرجع باك، لا هنقول الغاء مش حفظ. هنرجع هنا على عرض الاعداد، خلي بالك معايا. طبعا هنا الاي بي جي وفي شويه شغل كده وعرض البرنامج. هنخش على الهوائي سات تي في، هتلاقي معانا بقى هنا 3 اقمار بس الجهاز بيقدمهم لنا. خلي بالك معايا بالله عليك، لان احنا بنقدم سوفت، بنقدم خاصيه جديده لسه ما حدش يتكلم عنها، وهي جديده من نوعها في اجهزه جي اكس 6605 اس. فركز معايا بالله عليك عشان الشرح والفيديو ده حاجه تحفه، حاجه قنبله في معالج الجي اكس. هتلاقي الجهاز عندك بيقدم لك اليوتل سات 7 و8 غرب، والهوت بيرد 13 شرق، وافريكا 16 شرق. واحد يقول لي طب هل انا اقدر اضيف قمر؟ لا. تعديل قمر؟ لا. تعديل قنوات؟ لا. في الاختيار اللي هو بتاع السات تي في مش هتقدر تتحكم في كل ده. هنرجع باك ونسيبه على وضعه الاصلي. تمام. هننزل هنا بقى اعدادات ال بي عارفينها 9750 10600 الدايزك لو عندك عادي الكلام ده كله. طب احنا هنيجي هنا ونعمل اوكي، خلي بالك معايا. طب هنرجع باك تاني وهنجيب كلمه اختيار تشكيل القنوات. هتلاقي الجهاز بيقول لك يرجى ادخال يو اس بي. هيقول لك الجهاز بيقول لك يرجى ادخال يو اس بي. طب انت عايز اليو اس بي ليه؟ هنقول له ماشي، خليك معايا وهنقول له ماشي. تمام. هذا اليو اس بي اي يو اس بي عادي، فلاشه عاديه اهوت. وهنروح جاي عاملين مركبين الفلاشه في الجهاز اهو. لو هتبص تحت كده في الجنب هتلاقي تم توصيل الفلاشه، هتظهر دلوقتي زي ما حضرتك شايف. هنخش بقى هنا على بعد ما ركبنا الفلاشه هنخش على الهوائي سات تي في، وهننزل هنا لو عندك دايزك هتعمل دايزك، مش دايزك هتسيب الجهاز على وضعه. هنروح جاي عاملين موافق بدايه البحث. خلي بالك بقى من كلمه التركيب والشغل والستايل. لو قرينا هنا التلميحات اللي موجوده تحت هنا هيقول لك للحصول على اوصاف كامله للبرنامج الرساله عملت. واحد يقول لي ايه ده يا عم بلال؟ ده ظهرت الجزائر والبحرين ومصر والعراق والاردن ايه الجديد ده او ايه الخاصيه ديت او ايه الشغل ده او ايه السات تي في يعني؟ دي خاصيه جديده. هنختار مصر، انا راجل من مصر هختار مصر. تمام. هتعرف دلوقتي في الاخر انا اخترت مصر ليه، او لو اخترت الجزائر ليه، او البحرين ليه. كل دوله من هنا هتختارها هيبقى في فرق في الخاصيه بتاع السات تي في. هنختار مصر ونعمل اوكي. بيقول لك للحصول على اوصاف كامله للبرنامج او دليل الكتروني للبرامج والصور المصغره يرجى توصيل محرك اقراص اليو اس بي، ويمكنك ترك جهاز الاستقبال في وضع الاستعداد طوال الليل للتحديث تلقائي. الخاصيه والجهاز ده بيحسسني باجهزه الباقه البنفسجيه الاصليه. عارفين ان هو بيتحدث تلقائي عن طريق الوقت او طريق القمر الصناعي. فزي ما حضرتك شايف طلع لنا رساله بيقول لك تم التثبيت بنجاح، هل تريد المتابعه صيانه الاي بي جي؟ هنقول له نعم. ولو صبرت هو بيعدل لك 5 ثواني وهيعمل نعم اوتوماتيك لوحده. هو هنا حاطط لنا حوالي عن 5 خطوات، هو يعتبر في الخطوه الخامسه. يبقى احنا هنوصل فلاشه يو اس بي مع الاشاره. هل هنا واحد يقول لي هل هنا النت او فلاشه الواي فاي لها لازمه في الشغلانه ديت؟ عن تجربه لا. يعني لو انا فصلت دلوقتي فلاشه النت
ملهاش دعوه بالشغلانه والخاصيه الجديده دي. طب انت تقول ايه من الخاصيه ديت يا عم بلال؟ الخاصيه ديت على حد علمي وان انا ما اتعمقتش فيها كتير، ان الخاصيه دي بتقول ان انا اقدر انزل ملف قنوات كامل باللوجو شانل بالتعريب بتاع القنوات كله عن طريق اليو اس بي بس، والقمر الصناعي هيبقى عن طريق اليو اس بي والقمر الصناعي فقط لا غير. طب ايه يعني؟ دي حاجه جديده، حاجه جديده وحاجه جميله وحاجه تحفه. مش هتلجأ لملف قنوات تاني بعد النهارده نهائيا لكل اجهزه الجي اكس 6605 اس. واول مره على قناه شرحات بالاسد بنقدم لكم الخاصيه الجديده بدون شرح كامل. يعني لسه انا ما اتعمقتش في الخاصيه الجديده، ولكن ان شاء الله هنحاول نعمل لها شرح وفيديو لوحده. الجهاز معانا دلوقتي يعتبر في المرحله الاخيره، هنصبر بقى لحد ما الجهاز نشوف هيعمل ايه ويطلع ويعمل ايه ونشوف مع بعض. قال لك نجحت الصيانه، هنصبر لحد ما الرساله تطلع زي ما حضراتكم شايفين، وزي ما شايف الجهاز طلع خالص. بص بقى بقول لك التركيب، راح جاي جايب لك هنا بقى مسلسلات وافلام عربيه 53، قنوات الاجنبيه مش عارف ايه. لو نزلنا كده هروح جاي عاملين اكزيت. انا فصلت سلك الاشاره عشان خاطر الشرح. زي ما انت شايف ده الشغل الجديد ودي الخاصيه الجديده. لوجو التشانل، لوجو القناه موجود، القنوات اتعربت بدون تحديث ملف قنوات. حاجه تحفه، حاجه جميله، حاجه جديده لاول مره على قناه بلال سات وعلى كل القنوات او المنتديات حد يتكلم عن خاصيه جديده، خاصيه السات تي في. خاصيه جميله كل اللي هتستخدموا فيها فلاش يو اس بي وسلك الاشاره بس، وهتلاقي كل الشغل اللي انت شايفه ده. تابع الشرح كامل مكمل عشان خاطر تقدر تجمع المعلومه كامله متكامله. وهنا كده هنستنى تعليقات الناس عشان خاطر تقدر تقول معايا ايه الاضافات وايه اللي انت شفته في المميزات الجديده في الشرح ده. وهنا يبقى وصلنا لنهايه موضوعنا النهارده. كان مميز وسوفت جميل وشرحه زي ما شفتم في الشرح كده. قلنا اشتراك بين الناس عشان خاطر الخاصيه الجديده ديت اللي اكتشف فيها هل اليو اس بي لها فايده في تنزيل القنوات، هل هو بينزل عن طريق القمر الصناعي مش عن طريق الواي فاي او النت، هل هو في جديد في الخاصيه الجديده ديت. بصراحه خاصيه جديده اول مره اشوفها في حياتي. ولو هنشبهها بلوجو تشانل على اجهزه الصن بلس او هنشبهها على اجهزه ال ام، هي بصراحه فريده من نوعها لان هي فيها حاجات جميله كتير. وكده يبقى احنا وصلنا لنهايه موضوعنا. وزي ما قلت لكم اي حد يكتشف معلومه جديده ما يبخلش على الناس، زي ما احنا ما بنبخلش على الناس باي معلومه، يحطها في التعليق عشان الناس كلها تستفيد. وانتظرونا في شرح وسوفت قادم، ويا رب تكونوا استمتعتم بالشرح. ما تنسوش تعملوا اعجاب للفيديو، اشتراك للقناه، تفعيل زر الجرس لكي يصلك كل ما هو جديد في عالم الخبرات. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اعزائي شرحات بلال سات في كل مكان.